دقيقة هذا ستار جنابي. أم أحمد بعدها سمعت شوية حاجته شنو الصوت مال مخنوق بعد دقيقتين. هذا ما طايب شنو يوم الضرر الرئتين مالته قصدك شنو قصدك؟ قصدي لسه ما شفت واحد أنا هيك حالة. الحمد لله ما زين ما شفت. يعني الخطبة يكون موضوع بالتأكيد تطرح. احذر المعاصي فإنها تمحق والنسوء إلى الله والنسوء العظمة. اسمع الخرط ليش كذا يصير؟ يصير يستقل غير يستقل. والمجموعة الأخرى أيضا تدخل إلى الصحن الشريف